السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المتابعين. اليوم تعريك، اليوم تعريك، اليوم تعريك. المقطع اللي فات وصلتوه فوق 1,000,000 مشاهدة وقرابة 200,000 like. أنا إيش أقول لكم؟ أنا أقول لك ابلع 45 دقيقة عزيزي المشاهد، وكلها شدة أعصاب. اليوم بطلعون فيلم إبحار، مشاهدة ممتعة، دعم يخلينا نزيد. لا تنسى ال like والاشتراك. السلام عليكم. الحين نروح يا ابو شايع نبيع اللي معنا عشان تستفيد انت بالفلوس هذه. حلو؟ يا باشا تكرم جونا ناس ما بيخلونا نبيع. لا تقول. اي ورب المصحف جونا ناس. نزل اشرعه، نزل اشرعه، نزل اشرعه. والله انه جونا ناس. انا حددت على جزيرة، خلينا نروح نبيع. اصبر مودي لف. هلابي. اصبر مودي. السفينة حقت 4 ما بقى فيها الا 2. اصبر مودي لف. القدرة جاية من ربعنا قبل اللي ضدنا يا ابو شايع. والله وتبون نسوي مهم، هذولي ما تسوي لهم، هذولي تقطهم في shark يتهاوشون على grappler، مو تقطهم بمهمة. طيب الحين المهمة الاساسية تدري ايش؟ ايوه. المهمة الاولى ان ان احنا نروح ال outpost نبيع ال loot عشان تجيك الفلوس. يلا يلا يلا، صح عليك صح عليك والله صح عليك. هذا رقم 1، رقم 2 نشوف وضع العيال، اذا ما جاوا انت بس كلمني، انا بحاول ادبر لك طاقم. خلاص بنشوف اذا مرة حق المهمات عندك طاقم حق مهمات صعبة ان شاء الله اني ادبر لك اياه. طيب. باذن الله. طيب باذن الله. okay. ان شاء الله انهم يكونوا ناموا، ان شاء الله انهم يكونوا ناموا. طيب الحين بنروح احنا ال outpost صح؟ طيب ال outpost على جهة SW south west. طيب تمام تمام. تمام. شوف هذا هو يا ابو شايع، هذا هو جزيرة الشياطين، هذه الجزيرة اللي فيها كل الشغل اللي قلت لك اياه. على يسارنا. شوف كيف شكلها، هذه اللي على يسارنا، شوف شكلها كيف. والله انها تروع. طيب هل فيها ناس داخلها؟ فيها skeleton. الرؤساء اللي تطقينا معهم ذوليك صح؟ بيجونك اقوى. عاد طيب عدل المشروع هذا. احنا قلنا خلاص بنجمع ال6 شعلات وبنجيب الجمجمة اللي عليها الصبغ الاحمر صح؟ حلو، وال6 موتات. حلو. خلصنا من هذه الخطوة، بنروح نفعلها. حلو. التفعيل هذا ايش بيسوي يا ابو شايع؟ حلو. بي respawn لنا 10 wave ات من skeleton. وايش 10 wave ات؟ 10 wave ات يعني ال wave الاول ي respawn ون علينا، نقول مثلا 10 skeleton نذبحهم، ي respawn ال wave الثاني نذبحهم، ال wave الثالث نذبحهم، زي كذا فاهم؟ okay. بعدين ي respawn ال boss المعلم حقهم الكبير. okay. نجلده، ناخذ المفتاح، نفتح البوابة. okay. ان فتحنا البوابة ايش بيصير يا ابو شايع؟ ايش بيصير؟ الجمجمة بتختفي، ان اختفت كل اللي في ال server بيسمعون صوت الموسيقى ان احنا اخذنا المفتاح. okay. واطردي وحياتك بيجونا جري. طيب بنطلع ايوه ايوه، امشي امشي، اتركهم اتركهم، امشي عشان نعرف كيف التفصيل. ابو خالد. الو. اسمع اسمعني يا ابو خالد، اسمع. الحين في مهمة. ايوه. شيكو قاعد يسأل يبغى لها صملة، المهمة لو سويناها كل اللي بال server بيجتمعون علينا، والمهمة بتجيب لنا دراهم بتلبس السلالة كاملة حقت الأذاني عندك. ورب الكعبة بتعيشك غني لمدى الحياة. هل أنت بتكون فاضي معنا نسويها ولا نجيب لنا الثالث والرابع؟ علمنا. طيب أقول لك شيء. أيوه. عطني المهمة، لعن الله أبو اللي الله يعز. جيب المهمة، لأنك دندون دندون. جيب المهمة. أنا بعبي. يا هذا كيف؟ أوه يا سيف. طيب. أبي أشتري سيف، أنا أبي أشتري سيف. كم معك فلوس؟ والله بطق. قاعد يقول هذا. يا عيال ب loot يا عيال، أبي سيف. طيب عطني فلوس يا عيال، أعطوني فلوس. أنا معي مليونين والله، ودي أعطيك فلوس. ما أقدر أعطيك فلوس يا حمار. يلا يا جماعة، يلا يا جماعة، يلا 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 يا جماعة. يا ولد قسما بالله أن سفينتنا من داخل فخمة. بالله عليك. والله تعال شيء. أبو خالد والله ودي أدخلك هنا، تكفى. والله اني ودي ادخل هنا، بس انا دقنك هنا حطه، بس هنا علامة. ودي احط دقنك هنا، واحدة الاولى والثانية احطها هنا، اوزع ثانية. طيب بسم الله نفتتح يا عيال الوفاة المبكرة بالحريق. جاهزين يا جماعة؟ لازم اموت 6 موتات جاهزين مختلفة. الموتة الاولى اللي بموتها الان بالحريق، بسم الله. طيب وش السبب؟ وش السبب؟ السبب ان احنا قاعدين نسوي اللعنة هي اسمها، قاعدين نسوي المهمة حقت جزيرة الاموات، اللي من خلالها بيعطونا اقوى كنز اذا قدرنا نسويها. اموت الموتة الاولى. يا ساتر، لازم نموت. لا يجي الحين ايش اسوي؟ اروح اشيلها. الحين يا طويل العمر اذا respawn ت في سفينة الاموات بعيد الشر عنك وعن احبابك. هديه سوي لي 2 حبه اندومي. ايوه. طلع الفانوس حقك وتمده بال click يمين، وتلاقي عندك كلمة يقول لك take، يا بال R يا بال F. اسحب النار وتعال. تمام. وسط السفينة كذا. okay هذا هو قدامي. F. تاكد ان النار لونها احمر. نار احمر ما شاء الله تجنن. جايك. يلا يا جماعة. تعال مع الباب. وشايع ركز عشان لا تاخذ النار هذه الصفراء، احنا نبغى نحط الحمراء هنا. حط 6، شوف الكلمة اللي عندها 6. يا حبي لك ابو شايع ورب انك بالله بخليها كلها احمر، خليها كلها احمر. لا لا لا، الحين يبغالنا طويل العمر نموت من skeleton. يبغانا نموت يا طويل العمر من البرق والرعد، يبغانا نموت من قرش، يبغانا نموت من لاعب اونلاين. الله يا خوفي وحنا رايحين نسوي كل المهام هذه ويطلع لنا الفليت. يا هلا وش الفليت هذا بعد؟ هذا اكبر اسطول في اللعبة حق ال skeleton، انهجم علينا. كم عدد ذا؟ لكن 8 سفن. 8 سفن، 8 سفن skeleton، aimbot wall hack، مركبين كل القطع اللي تخليهم aim هم سم، ولا ما يطلقون مدافع عادية، كلها مدافع سحريه، تخليك ترقص، تخليك تنام، تخليك تتسمم. يعني الان اخلي القرش يذبحني ها؟ ما تبي اعطيك سروال. قرش، لقيت قرش، لقيت قرش، كلني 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 كلني، ها ها، كل عض عضني، ايوه عضني، بروح ارمني ارمني، عضني عضوني عضوني، عضني من كل مكان تحب تعض منه، تعال عض عض يا بعد قلبي انت يا بعد روحي، عضها. غوص غوص غوص، خلها شوف شكلها كيف غوص. عض يا اخي، عض يا اخي، والله ان لك، والله ان لك هيبة يا ولد. قايل لك انا ان البحيرات والمحيطات كلها ايش يسمونها؟ اذبحه ضربه واحدة عادي ما راح يموت. ضربه واحدة ما قصر، عطاني عضه واحدة. تعبان القاه وين؟ يلا يلا، مت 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 مت، الموتة الثانية. طلع الان الشعلة. اي ثعبان، اي ثعبان ما يفرق لونه، مو ناقص الا تاخذ اثبات يا رجل. اي ثعبان. اللون الازرق معاي. اي انا شايف ازرق. yep حطيت ازرق، حطيت ازرق، yep حطيت ازرق. في skeleton، موت من skeleton، حصلت skeleton خله يذبحك. يطلع لي skeleton هو عظامه ذي. انا شوفني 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 وراك، شوفني وراك، شوفني وراك. هذا skeleton. خلاص خلاص، جاني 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 skeleton، جاني جاني. ايكو اللون الثالث، اللون الثالث ال skeleton اخضر. اوه طيب حلو. تعبان يا عيال، تعبان وين؟ لا ما ادري عن شيك، يقول يتكي في الشواطئ، ما ادري كانه مطلق سيقان الثعبان. وش اللي شاطئ الثعبان؟ قاعد يسوي ثاني يا رجل افهم. قاعد يدق تمره. احنا رايحين شرق صح؟ يا عيال في مدينة اسمها مدينة الثعابين، صدق هذا والله زيد، تعرفها؟ انا قريتها، the snake island، كلها ثعابين. بوجهك ايوه snake island يا عمري يا جماعة. ذبان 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 ذبان. احمني احمني، يذبحوني ذولي ها. خلاص انت الوسخ. يلا يا جماعة، هذا يعطيني اي لون؟ باقي الحين الازرق وال wow ما حصلتها. لا لا جنبي لا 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 ولد. والله كان في منطقة حساسة مرة يا ابو خالد. يلا يلا ودوا الاشرع يسار يا عيال. يا عيال خلصوا شوي وذا قوموني اذا بقى شيء. طيب اسمع، في طلق نار، اسمع اسمع اسمع، سامع سامع؟ وين هذولي؟ اسمع جلد. وين؟ ابو شاي عندك ايش قاعد تسوي؟ قاعد اموت نفسي. اي ورا هنا، ورا هذا اللي هم هنا في الجزيرة. يسار وينهم يا عيال؟ لف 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 يمين شوي، شفت الجزيرة؟ في الجزيرة، في الجزيرة، في الجزيرة، يسار يسار. سبيت قاعد مشايع مشايع، اركب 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 المدفع اللي على اليسار، اركب المدفع على اليسار، خلنا نوديك لهم. ابشرك اني مت بالغلط، تعال تعال قومني، تعال قومني، تعال قومني، تعال قومني، تعال قومني بسرعة بسرعة. ودني، الله اكبر، بسم الله. لا ما ودتني زين، ما ودتني، بسم الله. معي معي، اسمح لهم اسمح لهم اسمح لهم، عادي خليهم يشوفونك. انزلوا، هذه فرصتي الوحيدة يا جماعة، فرصتي الوحيدة. ابدعك في سفينتهم، بغرقها عشان لو سمح الله بيلحقونا، بحرقها. خليه، ما بخليه، خليه تعال من وراه، تعال من وراه، خليه يقصف، خليه يقصف. انزل تحت، انزل تحت اشوفك، انزل تحت. شيكو هو يا صوت، يلا صوت عيال. صحيح اني بموت بس ماني ميت على طول، اجربع ابوك. عندكم الاول راح. حلو، عندك؟ لازم يقتلك صح؟ صبر صبر صبر، لازم يقتلك يا ابو شايع. يحسبني بروح كذا باردا برد الدنيا، لا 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 ابو شايع لازم يقتلك. yep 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 yep، بس ثواني ثواني، يحسبني بروح باردا برد، لا لا ماني بروح، انا ما اروح باردا برد، انا اشب في سفينة ابوك وامشي. انا ايش اسوي؟ انا اشب في السفينة، انا اشب في السفينة وايش وامشي، انا اشب فيها. يا عيال يا عيال وسط، انا ايش اشب فيها؟ ها؟ اشب في السفينة. والله انك وسط. انا اخلص كل اكلكم وشربكم ومؤونتكم واشب في السفينة وامشي، هذا انا، هذا انا، انا هذا. انا اغرق امي، انا اغرق امي، من انا ايش اسوي؟ انا اغرق امي، انا ايش اسوي؟ انا رسب ابوك. خلاص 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 خلاص، انا غلطان، انا اسف، انا غلطان كنت. تدري اذبحني عادي، خربت سفينتكم يا اخي، خربت سفينتكم عادي عادي عادي. جايكم يا عيال، جايكم، جايكم، شبيت فيهم وشبيت في اللي قدام وجايكم. معك ابو شاي. ارحب ارحب ارحب. اصبر اصبر اصبر. ريحتك فايتات. شربي ريحتي وردي وردي وردي، ريحتي وردية. يعني وانا احط الوردي، وانا يا ابو شاي ارحب. الله يهديك، ابشر بشوف ايش جبت منهم. ابشر بي. يلا يا جماعة ندخل الان بالمهمه الاخيرة في تجميع الشعلات. يذبحني البرق، ابى اخذ شعلته بحطها بالسفينة، ثم ننزل على الجزيرة هذيك ونودي كل انواع هذا. يا ابو خالد، ابو خالد لا، صحوني صحوني، انا عند المنجنيق، صحوني انا عند المنجنيق، صحوني انا عند المنجنيق بسرعة. شيكو مشعل، مودي الاصفر، مودي الاصفر، مودي الاصفر. جايك جايك يا شنك اكسبونج. قومون قومون يا عيال، انزلوا من فوق، عس فوق ما في برق. يا عيال قوموني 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 يا قوموني بسرعة بسرعة. مودي الاصفر، مودي الاصفر. هذا يا شنك اكسبونج، مودي الاصفر، شنك اكسبونج، اس اكس بي، اس اكس بي. ايوه ايوه، لا تقول مودي الاسمر ترى تغبني. يا شنك اكسبونج بسرعة خلص المهمة. قاعد ادور برق ما في برق، نزل مرساه. وقف وقف على مقدمه السفينة، وقف على مقدمه انا على المقدمة، انا الحين تايتانيك. والله شوفوا دمجوا نفسكم كلكم وخلوها تلقط واحد عشان لا تروح علينا ونتورط. اي عشان كذا اقول لكم. يلا يلا كلكم اطلعوا. مشكلة مين قاعد تضرب يا عيال، مين قاعد تضرب؟ نص المويه. رجلي. قاعد تعرج انت، قاعد تعرج. والله في واحد يقول ايوه برق سبق يسار. جاني جاني، مت مت مت، البرق جاني مت. لا ضربت العمود، ضربت العمود. مت مت مات مات يا عيال، سويتها. طيب مودي ركز معاي، ركز معاي، ركز معاي زين. مودي ركز معاي زين. هيلو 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 هيل هيل هيل. طيب اصبر مودي ركز معاي. مودي لا لا بابا هيل، احتمال انه ما يسويها. اكسر يسار، افتح الشير، افتح الشير، افتح الشير، افتح الشير بسرعة. طيب مودي طلع المصباح، طلع المصباح بسرعة. المصباح، المصباح مو بالمنظار، المصباح. طلع المصباح تحت تحت تحت، انزل. ايوه طيب اضغط click يمين، الحين العب mouse keyboard، اضغط click يمين، امشي بعد، اضغط F، اضغط ال F، ال F، اضغط ال F، F. ايوه الحين روح عند الباب، ادخل مع الباب، ادخل مع الباب، روح الباب. بسم الله عليك من كل شر. تعال مين اللي يقول مودي وما منه فايده؟ مين وينه؟ طلع بيدك، طلع بيدك المصباح يا عمري. تعال تعال الحقني الحقني شوي شوي، شوي شوي. تعال عند الحمراء هذه، حبه حبه، ها حبه حبه. الحمراء الحمراء يا الاذن يا المحروق. الحمراء اضغط click يمين. الله يلعن دقنك. click يمين، click يمين، لا تسوي شيء. click يمين، علق عليها click يمين، click يمين، سوي كذا، اشر، ارفع المصباح. ايوه ايوه، اضغط R R R R اي R. اضغط R عليها يا حمار. طالع فيها مودي، طالع فيها، طالع فيها، طالع هناك، طالع فيها، طالع فيها، لا تطالع فيني، طالع في هذه، طالع في هذه اللي فوق، طالع في هذه اللي فوق يا مودي، هذه. ايوه R R. يا عمري يا عمري يا عمري، سويناها. يلا يا عيال سويناها، الحمد لله الحمد لله. الحين ايش المهم؟ علمني عشان اشرح لهم ولا انت تشرح؟ بنروح ال outpost، بنشتري الجمجمة اللي عليها احمر ونتوجه على الجزيرة نفعل ال raid. طيب بنشتري من ال outpost. طيب لو جونا ناس بال outpost؟ سفينتنا لا تغرق، اهم شيء السفينة لا تغرق، لان لو غرقت السفينة كل الست الوان او الانوار او النار اللي احنا حطيناها بتروح. لا يا عيال تكفون، لا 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 لا، حرام حرام رب العزة. طيب انا قاعد اشيل المويه الحين يا ابو خالد. اسمعني ابو خالد، ابو خالد، نبغى teamwork. اذا قلنا شربي اربع شراع، نرفع شراع، عدل شراع، عدل شراع. teamwork الحين وبالقبطان. والله اكتب شربي، اقسم بالله انك تبشر بالقرصان دقن وبالقرصان اذن انهم يبيضون وجيهكم يا المعرقين. هنا عندي ابو شاي، هنا. ايوه بنشتري من عند هذا طال عمرك. ادخل عليه، روح على اول كلمة، اول كلمة، بعدين browse the black market ولا browse the black market؟ اي ال black market اول واحدة فوق. okay دخلت عليها. حلوين، شوف جاتك زي الشنط واشياء زي كذا صح؟ ايوه. السطر الاول في عندك رسائل مسكره كذا. أيوة، واحدة ب 50، اثنين ب 50، واحدة ب 99، واحدة ب 40. ايوه احنا بنشتري هذه اللي ب 40. 40 حلو حلو، انا شريتها الحين. ايوه شريناها. حلوين، معك هي. الحقني، تعال الحقني. جيب واحدة ثانية، جيب واحدة ثانية، جيب واحدة ثانية، جيب واحدة ثانية. يلا جزاك الخير خيرين. انا ما ادري ليش بس الشباب خلها على حسابي المرة هذه، على حسابي المرة هذه، على حسابي. طيب عند شايع والله، شوف اكلمك جد، اللي جاي ترى هو الجد الحين. كل اللي راح ذا كان ضحك واستهبال، والله اللي جاي هو الجد. قيمة ال loot توصل 120,000 gold. اوه ابو خالد بفسخك وبشتري لك ملابس من جديد. مو انا قلت لك بخليك تطنخ والله يا ابو العظيم شايع. انا بجيب الواحد دقن جديد بعد انا والله. ورب الكعبة لا اشتري واحد اذن اصطناعيه. طيب ارفع عطني بس ال storage، انا انزل ا loot كل شيء، اقش الجزيرة قش واجيكم جري. ترى هي ما هي بصعبه قد ما هي ممتعة يا احمد، عرفت؟ حلو. بس المشكلة زي ما قلت لك في الاونلاين ما راح يخلونها. طيب الان متى الناس كلهم بيعرفون مكاننا ويبدا الخطر؟ من اول ما تشتغل الجمجمة. اول ما يشتغل بتطلع جمجمه كذا لونها رمادي وعيونها حمر، هذه ولا بناخذ الجمجمة فلوس معروفة ولا ما عندك. بناخذ فلوس؟ شوف ايش الاستراتيجية اللي احنا بنسويها. ايوه تعالوا. شوف انا اضمن لك يا ابو شايع انه اذا فعلناها ما حد بيجينا على طول. متى بيجون الناس؟ الناس اول ما يشوفون الجمجمة إذا طلعت الرمادية. عندهم. لا إذا اول ما نفعل احنا ال raid هذا بتطلع الجمجمة. حلو. الناس بيقولون يا عيال في ناس فعلوا ال raid. حلو. شدوا العتاد، loot وا، جهزوا اسلحتكم، واللي البسوا loot وا. ملابس سوداء. ليش يلبسوا ملابس سوداء؟ انا ما ادري اذا تعرفون صندوق الاثينا ال legendary، ترى هو في قمة الهرم، يعني قطعه كلها نادرة او اغلبها نادرة، بس في قمة الهرم انت شرحت لهم يا شيكو ال loot؟ yep قتله واحد اثنين او اثنين reaper. اثينا هذا ترى في ناس ينزلون عشان مقطع، بس صندوق واحد نسرقه ينزل عنه مقطع. والله نسرق امه يا عيال العيون، والله نسرق امه باذن الله. ايوه تسويق. صوتنا. اضغط على E يا ابو شايع. E okay طلعتي خرايط. تلاقي عندك خريطة. اي واحدة، عندي اربع خرايط. الخريطة الاولى هي اشوفها قدامي، اطلع مكانها بالذا. اي بنروح هناك بنحفر بنطلع الجمجمة. طيب. ونركب السفينة ونتوجه على المكان. خليني اطلع مكانها. اوه تبون لك سلاح الاحمر تحت اليمين يا عيال، هذا لازم نروح نحفر الكنز. ان هذا مكسر. ايوه عندي. لقيتها يا عيال من اول مرة. تعالوا. سالتك بالله ورب الكعبة لقيتها. كلنا نصوت لازم. لا تصوت، قاعد احفر لها، طلعها. ربنا فوق، خاف ياخذون هذا فوق. هنا تعال، يلا صوت على الطاولة هنا. حلوين، يلا مرة ثانية. اوه هذه ودتنا مكان ثاني. يلا طلع مكانها بالجزيره ابو شاي، يلا روح. نفس الجزيرة. اوه عندي سهل امها، عندي هذه الحجرة اللي طايحة. هنا يا هنا قبطان دقن. وين؟ عندي هنا قبطان. بالله ايش رايك؟ بالله ايش ابشربي وانا ابو محمد، والله اني قبطان، والله انك قبطان. انا ابشربي ابشربي. تعال نام جنب اخوك. ايش اللي قدام مرفوع؟ mission impossible يا اخوان. شايف ابو شايع الجمجمة اللي هناك هذه يا ابو خالد؟ شايفين الجمجمة اللي هناك؟ اللي قدام كذا على اليسار شوي، هناك. ايوه هناك. ايوه اشوفها هذيك. ايوه. حلو، هذه الجمجمة حق يعني مهمة عادية، بيطلع واحدة زيها لونها رمادي عيونها حمر. هذه ان respawn ت الحين اول ما نفعل المهمة. انا ليش اقول لك يعني ان هذه الموت. الناس بيعرفون ان اي احنا بمجرد ان احنا نحط الست شعلات الملونة في التماثيل الستة ونحط الجمجمة عند التمثال الكبير اللي هي الجمجمة اللي عليها خط احمر، بت respawn جمجمه زي هذه فوق راسنا على الجزيرة اللي احنا فيها، بت respawn جمجمه لونها رمادي غامق وعيونها حمر. كل الناس اللي في ال server، اول ما يشوفون هذه الجمجمة بيجهزون العتاد وبيجهزون loot هم ورصاصهم والنار وكل حاجة، وبيتزبنون في الجزر اللي جنبنا. اول ما يسمعونا ذبحنا ال boss وخذنا المفتاح وفتحنا باب ال loot بتطلع مصيبة. في هذه اللحظة توقعوا ان كل ال server يطب علينا. ليه؟ هم ما راح يتعبون نفسهم ويجون يخربون علينا، يقول خليهم يذبحونهم ال skeleton ويذبحون ال boss واحنا نجي على الجاهز نسرق loot. ايوه خليهم يسوون كل شيء يخدموننا. لا هم الحين نظرتهم احنا للاسف جمعنا كل حاجة، احنا جمعنا أيوة كل حاجة. هم ياخذونا بدون تجمع بدون اي شيء، هم جاهزين. يا سلام عليك، بيخلونا لين نذبح ال boss بعدين يقول لك يا حبيبي يلا عيال قدامنا سفينة. طيب قدامنا سفينة منورة. okay سفينة ghost. هذه لا هذه سفينة skeleton ولا نبغاهم لانهم بيزقون بام الجو. okay احنا بنروح وين الحين؟ بنروح لاي جزيرة عشان اشوف. حاط Port of the Demon. اوه جزيرة الشياطين. يلا يا جماعة نبدا. مودي مشعل تعالوا خلينا عشان نضبط الالوان. انا نزلت. لا مودي ارجع ما اخذت نوره. ارجع مودي. مودي مودي حبه مودي. الله يسعد لي وجهك ابو خالد، ما فيها الطقطقه هذه والله تعبنا بيروح. لحظة اسمعني دقيقة ابو شيخ، انا اعرفه خليني افهمه لان هذا ما بيفهم. انت معاك الوردي. ايوه اسمعني طيب خليني الوردي. okay خليه ياخذ الوردي يتمرن عليها وبعدين ياخذ الثانية. لا كذا لا عاد قلنا حمار مو بالدرجة هذه. مودي ما بتجرطني صح مودي ما بتجرطني انت ان شاء الله. والله تعبنا بيروح. ما جرطك. طيب اضغط هنا click يمين، click يمين على هذه مودي، ثم اضغط F بالشمعه يمين. بالشمعه بالشمعه مودي بالشمعه، الله يخليك الله يخليك والله لا بالشمعه. لحظة، لحظة، طلع لحظة. الشمعة، طلع الشمعة. اطلع الشمع. طيب تكلم يا اخي. لا معك اخضر، معك اخضر، خلاص خلاص معك اخضر. تعال تعال حبيبي مودي. ها. مودي مودي خلاص خلاص تعال معي. لا لا دقيقة دقيقة، اضغط click. اضغط click يسار الحين، يسار. شغلها. يا اخي لا حد يشرح لي اثنين يا اخي. خلاص انا يا اخي واحد يشرح لي بس عشان افهم. خلي علي خلي علي خلي علي. click يسار حبيبي مودي، click يسار، click يسار، click يسار. click يمين الحين بس. أيوة. يلا معاك اخضر، تذكر معاك اخضر مع بعض. لا قل بسم الله. بسم طيب الله بسم الله، دخلنا بسم دخلنا. الله. طلعوا الشموع، طلعوا الشموع بيدكم، وروني شموعكم. مش وري شمعتك، شلونك انت؟ احمر مودي، ايش معك؟ اخضر. يلا أخضر، ثلاثة أخضر. ثلاثة على دفعتين، مشينا من هنا مع بعض. ايوه دخلنا دخلنا عندهم دخلنا عندهم. هذه الاماكن كلها عندي. okay okay، انا عندي اللون حقي، انا عندي اللون حقي بحطها. بسم الله. إيه. okay انا عندي اللون حقي. كانت وين احطه وين احطه وين احطه؟ وين مشعل؟ هنا، هنا. دقيقة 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 دقيقة، لحظة لحظة لحظة، take flame form. في واحد مفعلها يا شيكو، في واحد مفعلها يا شيكو. يعني ايش؟ فعلها شغالة ولا ايش؟ لا مفعل الالوان بس. ست الوان محطوطة. yep اي كلها محطوطة، في احد مفعلها غيرنا. في جمجمه ولا لا؟ لا. تدري الحين ايش السيناريو اللي جاب بالي؟ خليه يجي يحطها. تحالف تحالف. تدري ايش السيناريو؟ لا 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 لا، تدري ايش السيناريو اللي جاب بالي؟ جاب بالي الحين انه في ناس مخبين سفينتهم بعيد ومتخبين داخل الجزيرة من الاعشاب. بالله يا عيال يا عيال، لا احد يقمط امي، لا احد يقمط امي، لا احد يقمط امي يا عيال. وش اللي بالجزيره في ناس؟ لا احد يقمط امي، والله العظيم لا احد والله يا يقمط ابو شايع امي، ترى كذا حركتها، لا احد كذا حركتها، يقمط الناس تخبي. امي، لا احد يقمط امي، لا احد يقمط امي. ابو شايع انا بنام هنا في الذا اذا تبي تروحون بس. لا احد يقمط امي لاني خفت. الحين ابي منكم تروحون على اطراف الجزيرة وفتحوا عيونكم عدل، ابيكم تشوفون هل في قارب نجاه موجود في البحر ورا برج جنب جدار. ركزوا يا عيال، افتحوا عيونكم، هل في قارب نجاه موجود؟ لانه لو ما في قارب نجاه، اذا في احد في الجزيرة بتطلع ال mermaid، الحورية بتطلع لانه بعيد عن سفينته، فلازم انه بلف على الجزيرة، بلف. يلا يلا يلا، قارب نجاه، قارب نجاه، ادور قارب نجاه، يعني اذا في قارب نجاه معناته في ناس، صح؟ لا تخاف لا تخاف يا عيال يا عيال، هذا واحد ثقة يقول والله كانت مفعلة يوم أول مرة جيت تشيك، يقول كانت مفعلة من أول. كانت ورا هي. ولد فاضي. وقف وقف تكفى. اوه اي والله هنا نودي الشعلات المشعولة. اي والله ما ابغى احرق على نفسي، خليني اطلع خليني اطلع من المكان هذا. يا جماعة يمكن ما في احد صدق، لانه نوتر نفسنا. خلونا نكمل على نفس الرتم، ما نضيع وقت. والله العظيم يمين بالله انك وترتنا يا شو اسمه. صوت، في صوت، في صوت. ابو شايع ابو شايع، انت مشعل بتجوني ولا لا؟ دقيقة اجيب لك. اوه اوه، حرقنا انحرقنا انحرقنا انحرقنا. خليك المطر يطفيك، المطر يطفيك. من اللي حرقنا من اللي حرقنا من اللي حرقنا؟ ولا برق؟ البرق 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 البرق. شوف يوم انك تبغاه من شوي ما يجيك. اي والله ياخذه يا رب، هذا برق. ما بلبس اسود فاسود. okay انا عندك. بيجونا skeleton حقين الليل، عرفتهم؟ اللي ما تقدر تطقهم الا لازم تنور عليهم، عرفتهم؟ لا. بس انه يجيك واحد له لون عيون مختلفة على حسب الالوان اللي موجودة. okay طيب اذا ما عندي اللون حقه عادي تيجي تاخذ اللون زي كذا، ترفع تاخذ اللون وترفع عليه، عرفت؟ okay. جاء دور الازرق تاخذ ازرق تجي تفعل يلا عليه. يلا يلا، وين احط الجمجمة في اللعبة؟ كيف تعرف انهم جو؟ في كل round تسمع صوت بوق. أيوه. حلو، البوق هذا بعده بينور الشبك اللي تحت هذا، شوف الشبك اللي تحتي، يعني معناته انه الزرق جايين. عرفت؟ ينور الشبك هذا اللي تحت يطلع منه. يلا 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 يلا، تم تم يعني. بعدين بيتطور الموضوع بيصير يجينا لونين، بعدين بيتطور الموضوع بيصير يجينا ثلاث الوان. احط الجمجمة يا اخي. انت احط الجمجمة مشعل نظيف كذا. مودي جاهز؟ مشعل احط الجمجمة هنا. اصبر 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 اصبر. يلا بسم الله. اصبر اصبر اصبر. ايش قاعد تسوي؟ 1 2 3. بسم الله يا جماعة. okay يلا يا جماعة. خلاص روقوا، ها روقوا، اطلعوا اطلعوا. الاخضر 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 الاخضر. يا طقوا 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 طقوا، انا بنور. طقوا يلا، طق طق عادي عادي، خلاص واحد ينور يا جماعة، انا بنور انتم طقوا. نور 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 مودي، نور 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 نور، طقوني طقوا، نور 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 يا نور. كل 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 كل، لا لا تموت، كل. مودي مودي روق، ها لا تقروشنا معاك. عطني اكل ابو شايع. ما معي اكل، تلعب Fortnite احنا نزل لك مني. okay تسمع صوت الطقه تشتغل ال wave الثاني. oh my god oh my god. okay الحين بيتغير اللون، بيتغير اللون، بيتغير بيتغير اللون. وردي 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 وردي. جو جو جو، عرفتهم؟ وش اللون؟ ما ادري اي لون، اي لون يا عيال؟ احمر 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 احمر. نورني نورني. ما ينطق ما ينطق ما ينطق ما ينطق. نور نور. انا بنور انا بنور. يلا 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 نورت نورت. نور اي نورت. اموت انا. ابو خالد كل اكل كل اكل. اموت انا يا اخي. ما عندي ما عندي ما عندي. الصناديق، البراميل البراميل البراميل، خذوا اكل من البراميل يا جماعة. يا عيال اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده. ما اقدر اترك مكاني والسفينة، لازم اركب لكم. طيب صوت طيب صوت صوت. اللون اي لون؟ الازرق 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 الازرق. ها احمد احمد في اكل هنا. ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك، انا ضبط وضعي قبل لا اجي. وين؟ ما اشوفه. عندي حركة. هذا هو. اصبر انا بنور. ما تنتي ما تنتي ما تنتي. وخر وخر، انا بنتحر عنده بنتحر عنده. ها بنتحر عنده وصحني. ابعد ابعد مرة يا صحني. يا رب اموت. انتوا قدها يا رجال. انا قدها باذن الله. قاعد اموت. الحين لا، الحين بوردي وش اسمه وابيض. اما لونين. وردي وابيض. امسكون انا بمسكون. اي لونين. اي امسكون انا بمسكون. ها انا ماسك الابيض. انت تاخذ الوردي؟ انا ماسك انا باخذ الابيض انا باخذ الابيض انا باخذ الابيض. ها وردي وردي عندي وردي عندي وردي. نورت عليه نورت عليه. تبيني اروح انا وانت تراقب؟ لا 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 لا، خليك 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 المودي يجي معنا. لا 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 انا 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 اركب اركب وديني وديني وديني. احمد موت. احمد وينك؟ انا حركتهم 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 عليك يا صامد. حركتني. اطلع اطلع العيال يا ابو خالد. بنفسجي حط له بنفسجي حط له بنفسجي. جايك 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 يلا. ها عليك بالكلب. والله ما اخليكم يا رفقائي. بسرعة مودي. صور صور. جا ال boss جا ال boss جا ال boss. ابغى اشوف ال boss. شوفوا انا قاعد اشوف جمجمه فوق قريتكم. جمجمه تخوف. الجرة على الشاطئ الحين. oh my God. راقب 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 تكفى راقب. الحين الناس ترى سمعوا الموسيقى ذي يدرون ان ال boss اصبر. راقب لا تكفى. بجرة على الشاطئ. ها بجرة على الشاطئ يا جماعة. هذا هو. اقدر اطلق عليه ولا ما اقدر؟ يا ساتر اقدر اطلق عليه ولا ما اقدر؟ اتكلم. لا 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 بنطلق عليه مدافع يا ابو شايع، بنطلق عليه مدافع. بنجر بسهولة ما يموت بسهولة. تعال تعال. طيب هذا يدمج بيش يدمج بيش يا عيال. الحقني الحقني الحقني. هذا نعطيه شمعة ولا ما اعطيه شمعة؟ لا ما لا لا مدافع مدافع. انا اعرف انا اعرف. وينه؟ وينه هو؟ هذا وراني. الحقني الحقني. شوفه فوق. هو جاي. دمجته؟ حركته؟ يا عيال اسمع شيء. جيبوه هنا جيبوه هنا. تعال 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 تعال. روح روح شايع المدافع. وخ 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 وخ. حلو حلو احمد حلو. وخ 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 وخ. okay. عليه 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 عليه. ادي ابدا معكم. يا عيال جيبوه عندي بالمدفع. يا عيال يا عيال يا عيال عندي المدفع عندي عندي. وينه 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 وينه؟ تعال تعال تعال. ايوه الحين مدافع. يلا يلا على السفينة على السفينة كلنا مدافع يلا. يلا يلا يلا. ما يمدي ينزل البحر. دمج. اضرب مودي. اقصف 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 اقصفه. اقصفوه. دمج. اقصفوه لا توقفون قصف. Let's go. ما اشوف شيء من العجه. هدوا هدوا هدوا. وينه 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 وينه؟ هدوا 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 هدوا. وينه؟ هذا هو. باقي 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 باقي. كملوا كملوا. خلنا نراقب الوضع حولنا حوالينا. يعني واحد يراقب واحد يراقب سريع. يا عيال كذا ما راح يكون عندنا ذخيرة. والله اني داري يا ابو. احنا بنحاول. بعدها زبنه. عليكم فيه عليكم فيه. يلا يلا قاعد احاول اجرب. بجيب مدافع بجيب طلقات بجيب طلقات. اول يا عيال. ما في شيء ما في شيء ما في شيء. قاعد يضحك يا عيال غابني. تعال هنا تعال هنا تعال هنا تعال هنا تعال هنا عندي. تعال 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 هنا تعال تعال تعال. طلع فوق الحين لازم نعطيه مدافع. مات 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 مات, مات. اصبر اصبر ما شفت. اصبر يعني من غبنا. دقيقة يا عيال. وين يا عيال؟ مات؟ تكسر زي اي واحد عادي، موتة عادية مرة، بس انه يقهر ما يموت. وين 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 اغراضه؟ وين اغراضه؟ ابو شايع هذا المفتاح. هذا مفتاح الباب. مفتاح اي باب الحين وين بنروح؟ خله عندي. هذا مفتاح الكنز، هذا مفتاح الكنز. وين بنروح؟ دقيقة بس نراقب. الحين العالم كلها نطلع فوقنا. بسرعة فوق. الحين العالم شافت الجمجمة راحت. ايوه الجمجمة راحت. الحين العالم. المهم اللي بيدي هذا مهم ولا مو مهم عشان نفهم؟ اللي بيدك هو مفتاح باب الكنز، اذا ضاع هذا GG ما حد. طيب الكنز وينه؟ مفتاح باب الكنز. الكنز وينه؟ الحين نوديك. دقيقة. اتوقع انه في اي لحظة، خلوا عندكم كذا توقع انه في اي لحظة ممكن يجينا fight online، توقعوا هذا الشيء، خلوه في بالكم. تعال افتح ابو شايع. لا يا عيال يلا على بركة الله. يمه. Oh my God. تعال ارجع الحين، ارجع ورا. تعال عندنا. فعل ال gunpowder سريع. ارجع خلكم. omega ال gunpowder هذه لو شلناها سفينتنا وفجرت. هاشم. العالم تجي. يلا الحين عيال تلويت سريع. شيل ودي. خذ الاثينا. وين الاثينا؟ خذ الاثينا، هذا هو الاثينا، شوف هذا الاخضر، هذا الاخضر ذا اللي في الوجه ذا، شوف هذا اغلى شيء في الحياة. يلا. الاثينا لازم يكون معك قدامك. كل حاجة شيل، كل حاجة شيل. كلها نادرة. يا ساتر. تحت ودوه تحت. ان شاء الله. يعني اغرق قصارنا خلاص. اغرق قصارنا. ايوه انا تعبت اليوم اكثر تعب ممكن اتعب عشان ال loot، عشان بس اخذ loot. شوف العظام مكثرها، والله لو اني كلب افرح بالعظام هذه كلها. ما شاء الله. مودي اللي في الارض، اخر حبه شل. بسم الله مشينا خلاص اخذنا كل حاجة. مشينا. ايه شوف شكلي وانا امشي، شوف شكلي. يلا. تجنن. بسم الله عليك. احتمال كبير انه في ناس متربصين لنا عند ال river، نخلي صناديق ال river هنا ونروح نبيع اقرب. اسمعني. انا بقول لك العلم الحين. ال river بنتوجه لها، حلو؟ بنتوجه لل river، انا باخذ صناديق ال river الاثنين مع ابو شايع وبنروح بالقارب النجاة الصغير، انت بس عليك تتوجه ال outpost، لا تبيع اي حاجة، بس توجه له بشويش كذا. بننزل انا وابو شايع بالقارب ونبيع صناديق ال river. ليش تغير ال server الحين؟ ليش تغير ال server الحين؟ كان ال server فاضي، ليش تجيب لنا ناس؟ يا عيون يعني بيداهمون الحين؟ ما ادري ايش وضعه، server جديد، ناس جدد، ما تدري ايش وضعهم. يا رب العباد انهم ما يدرون عننا حاجة. يلا عيال الخطة كالتالي، ابو شايع انا وانت بنتوجه الحين لجزيرة ال river، حلو؟ يلا تم. بنركب صناديق ال river اثنين في القارب النجاة اللي وراه، العيال بيدزون، ننزل انا وانت عشان ايش؟ يشوفون الجماجم في الخريطة يلحقونا ويسحبون على العيال، اهم شيء الاثينا يوصل. خلاص تم. اهم شيء الاثينا يوصل. تم خطه بنت كلب. افك الشراع. اي يلا اسرع شيء في الحياة. يلا ما في وقت، الهمام السرعة، يلا يا ابو خالد، يلا يا ابو خالد، ارفع. yep. اوه حملتهم. Let's go. مراقبة مودي، مراقبة. اول ما نقرب من الجزيرة بننزل انا وانت بالقارب. اي والله بلبس اغلى skin في اللعبة يا موتى، واذكركم اذا ما طقمت باقوى skin واجي بكره عند ناصر وسعد وانا وابو خالد ونقول لهم حبوا وصول. ابشر يا ابو خالد. حب يدي العب، حب كل حاجة. الان يا عيال احنا سحبنا انظار الكل على ال river، ال river طالع بالخريطة لهم، يعني قاعدين يشوفونا، وخلينا العيال يزبلون صندوق الاثينا، يعني انا وش اسمه هذا شيكو ما يركبني يوقف، والعيال خلينا مشعل وخالد يلحشون فيه. راح يعني لو قدرنا نوصل ال river الحين والعيال راحوا بسلام بدون ما يجيهم احد يداهمهم، بنطنخ طنخه بنت لذينه، وهذه الجزيرة قدامنا. بسم الله. معك. يكون في احد في الجزيرة. يا رب ما في احد. اذا شفت اي لاعب اونلاين قط الصندوق و fight على طول. بسم الله. وين الخيمة؟ وين الخيمة؟ تعال. يلا لا تقط الصندوق، بعه. خلينا نبيع. شوف واحد. اول بيعه. اول بيعه بعنا. بيع 10000. 10000 ثانية. هذه عمله زرقاء، تقدر تحولها لفلوس gold بعدين. متى؟ يعني خلينا الحين 10000 بس. شوف ال level اللي بيجيك، شوف ال level اللي بيجيك في ال river. كم ال level؟ يا عيال فلوس كثيرة. باقي هذه بس قطرة، هذه قطرة. الحين المهمة الأخيرة إن احنا نسلم صندوق الأثينا، هذا مرة هذا هو ما علينا أنظار صح؟ ما علينا أنظار الحين. ضبطوا الأشرعة، نبغى نوصل في أسرع فترة ممكنة، ضبطوا الأشرعة. يلا ضبط الشراع مرة. الجزيرة ذي اللي فيها النار، yep. اللي قدام هذه اللي بنبيع فيها صح؟ هذه اللي بنبيع فيها، هذه بإذن الله هي هذا المكان الأخير اللي احنا بننزل. وبنبيع. يا رب، يا رب، بينصب عليك يا رب. ماي بارد بعد العرق ذا كله. بس يا تدري رب. إنه طيب ما انا راح يجي. طيب احنا بينصب علينا كلنا ولا بس ابو شايع يا اخي؟ كلنا ان شاء الله يا كلنا رجال شبيك. انا مقطع اللعبة ورب اني قامط، اقسم بالله اني قامط. هذا اثينا ورب إني طيب يا عيال في ناس يميننا بس انهم ما يتحركون. يلا يا جماعة قربنا قربنا، فاضية مرة باذن الله يمدي. قربنا، ابشروا بي ابشروا بي، ابشروا بالخير ابشروا بالخير. فاضية فاضية مرة. يا الله يا رب بس تسلم. ارفع يا رب. ارفع الاسلحة ارفع الاسلحة ارفع الاسلحة ارفع الاسلحة سريع. صوت صوت. انكر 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 انكر، ارفع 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 I know، ارفع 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 I know، ارفع. I know، روح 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 روح، بسم الله. بس خليك خليك خليك، بسم الله، خليك دقيقة دقيقة. وين وين؟ هات هات هات، امشوا امشوا معي امشوا معي امشوا معي نوصله. يلا وين يلا، الخيمة؟ شوف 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 شوف. الباب الباب. يا عيال انا اتكي انا. جيب جيب صناديق جيب صناديق وتعال. تعال تعال تعال، بسرعة، خذ كل بسرعة. شيء اثينا ذي. بسرعة بسرعة، كلكم تعالوا، كلكم كلكم البار. كلكم طلعوا سيوفكم طلعوا البار سيوفكم. البار، طلع اسلحتكم شوف شتاكنكم، شوف طلع شوف كل شيء، طلع شوف يا كل شيء. مشعل السيوف. قدني ببول في سروالي، امشي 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 امشي. قدني ببول، والله قدني ببول في سروالي. جيبه طيحه شيله وده وده، ايش فينا هناك؟ بيع بيع ما في أحد، ما في أحد، ما في أحد. تعال تعال تعال. وين البار؟ وين البار؟ وين البار؟ السلام عليكم. شيء شيفا شيفي، خذه خذه. كفو. 6000 6000 Let's go let's go let's go. 6000 فلوسي كم؟ 6000 بس Let's go let's go let's go، تعال نبيع الباقي. 6000 بس بس. قيمته في ال level، قيمته في ال level وال شو اسمه. ما أبغى شوف level. الحين level. ايش ذا؟ ايش ذا؟ يعني 6000 ليش؟ اي اي بس ال level 29,000. level هو level level. هو فخامته مو في الفلوس. ال gold ال gold عادي الحين نقدر تقدر الحين تطلعها. تعال يعني هذا اعطاني فلوس ثانية، فلوس الزرقاء. بيضبطك كل حاجة. ال level ال level وكل شيء. يا ابوي شوف كم ارتفعت. وش اللي بيضبطك حاجة؟ 6000 هذه وفرها في جيبك. ابغى فلوس زيادة، ابغى اكثر فلوس اكثر ممكن اجمعها. ابغى فلوس زيادة، ابغى فلوس اكثر. 6000 هذه ما تشتري سروال. ابغى اكثر ابغى اكثر ابغى اكثر. خلها ما تجيب لي فلوس هذه ورب الكعبة شيكو، اخليك تروح تجيب لي واحد جديد الحين. 4000. تحسب الحين كم كان عندك يوم بدينا وكم طيب. يا عيال يا عيال معي فلوس كثير. باقي نبي اكثر يا نبي عيال اكثر. الحمد لله. حلو معي 4، كم معي؟ 44. 3000. ايوه ايوه فلوس قاعدة تزيد. ايوه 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 70 70. انت لا تحسب قيمة الصندوق لحاله، انت تحسب قيمة الصندوق لحاله، احسب اللي قاعد يجيك من وراه ال total. ايوه ال total سفينة. يلا يلا 4000. الله يعزكم. 3000. يا عيال يا عيال فلوسي يا عيال فلوسي بخسر 50,000. ما شاء الله. السلام عليكم، الله يمسيك بالخير. معاي لك اشياء حلوة هنا، بضاعة fresh، احلى بضاعة يستاهلها الشايب، يستاهلها ابو شنب. خذ يا ابو شنب. 3000 2000 3000 2000. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايوه ولد انا ولد. انا level ي كم؟ تدري كم؟ انا ما ادري بس معي 61 90000 16 94000 94000. تدري كم معي؟ 62,000. ابو خالد بن طق، ابو خالد بن طق. في مهمة ثانية، في مهمة ثانية. ناخذ لنا اغلى حاجة ممكن تشتريها في المحلات. من عيوني من عيوني. اسمع، ادخل على ذا الرجال، ادخل الحين عليه، بجيب لك 20,000 مجانا. وين اروح؟ اضغط على الكلمة الاولى. okay حلو، روح تحت بتلاقي 10,000 gold، شايفها؟ لا انا شريتها. حول العملة الزرقاء، هذه 20,000 مجانا. هات الدراهم. كم معي؟ طيب انا ابيها بحولها. 116,000 116. والله هذا بشتري بعد هذا. ابي اشتري. طيب ابي اشتري اشياء. طيب وسيف وهذا 100 100 ابو خالد اللهم لك الحمد. ايش بشتري يا عيال اليوم؟ بنطلع. ايوه اخ ما بعدها. اضغط على الكلمة الاولى. الحمد لله. oh my God. مودي مودي تعال. تعال برجع. تعال، هذا حق ال legend بس، ال legend يفتحون الاساطير. انزل يا عمري على العزف، نبغى العزف لا يوقف. شغلنا عزيز العزف حقته يا شيكو تكفى. بحس اني غني. لا بحس اني غني، ابي احد تعال شوف، تعال شوف. وينهم ليه ما يغنون؟ هذا ايش؟ what؟ وين انا؟ ادخله. انا وين رحت؟ الو؟ okay وين رحنا يا عيال؟ حنا وين؟ تعال شوف حنا وين. تعال شوف حنا وين. تعال شوف حنا وين. تعال شوف حنا وين. حنا عند ارض ال legend. هذه حقت ال pirate legend بس. يا اوه ميدو ما شاف كيف تنفتح. ميدو هذا حليب، الله يجزاك خير. okay مودي. ميدو ميدو ميدو. oh my God ميدو، شوف الشلالات والانهار والسفينة الجديدة ابشر ابشر. شنك اكس امس، ابشر تامر امر. هلا ميدو، ميدو السعودية. شوف السفينة، انا قادم. شوف جده، شوف جده. شايع كم عندك فلوس الحين؟ ما كم معنا؟ 126 يا اخي. ابي اطنخ، ابي اشتري سكنات يا اخي، ابغى اغير، ابي اشتري سكنات، بشتري صبغات. طيب طلعت لي سكنات كل حاجة. معي 84,000 هذا للوجه يا اخي. كل حاجة كل حاجة. انا legend. دقيقة ترى باقي ما سلمنا العلم. تعال يا العلم سلم. تعال ابو شايع، تعال صوت هنا، تعال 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 صوت. انا خذ لك كم قرش بعد هنا. جيب اكل. نزل 1750. خلاص خلاص. فكرت تبني ادخل على الرجال هذا. السلام عليكم، هذا الرجال اسمه قرصان اذن من طرفي، ضبطه بالله عليك بشوية ملا. بالله ما كان ناصر بس املط. ها التفله طويلة، التفله طويلة شوي. ابو شايع تعال بوريك شيء، تعال. جاي دقيقة انا نشتري بس كذا لبس. ابي واحد ريحته مصدي حديد، عرفت؟ ابي ريحته ريحه يعني ريحه اصابع رجل، فهمت؟ يعني كيف؟ ابي يخوف العدو، كيف؟ هذا فخم. يلا طيب خذ لك مجموعة اسلحة كذا كلها ذهبي في ذهبي عشان تبين الطناخه، عارف؟ اي شيء ذهبي خذه. انا شوي واتحول، سمكة. طيب ماشي. طيب بخصوص الملابس شخصيتك يعني، واللي شريتها انت shotgun سيف؟ طلع shotgun، شوف يمين بالله فخامة يا ابو شايع حبيبي. تعال ابغى اشتري قرد، يا هذا وين القرود؟ وين اودي؟ فوق الساحرة قرود والله، فوق عندي هنا. العب يا ابو خالد، لقيت لك واحد نفس مقاس الاذن، اجيبه لك. انا بجيب واحد دقن برضو، ثواني بس. العب هذا بسميه الذوني، هذا ما شاء الله عليه. شوف شكلي كيف. سروال وينه؟ شوف البث سريع. ابشروبي. سروال وين؟ اطقم القردي؟ اطقم القردي يستاهل. البسه هذا ما شفته. والبس الكنادر. ابغاه. كنادر لا تنساها. تعال اعلمك انا كيف طقمي انا. طيب. امانه يلي في البث لا تجاملون. نشوف الفخامة، تبيها فخامة؟ ابشر بالفخامه. كيف تطفر بلعبه واحدة. اللي تعبت عليه صرفته. ها؟ طفروني لعبة القراصنة، سرقوني انا، سرقوني والله اني انسرقت. طيب وقف، okay؟ جايك. قاعد تسوي؟ جايك غمض عينك، ابغى غير ملابس، غمض عينك. طالع ها؟ والله طقم كنزون والله. تعال يا عسكريم تعال. يلا وينك؟ وينك؟ شفني يا باسكن روبن. تعال حرك كانك مشرد في حرب، كانك رهيبة يا جماعة. من احلى انا. دقيقة ما خلص اصبر باقي احط رجولي، اصبر دقيقة ما خلصت. يا جماعة مين افخم، مودي ولا يعني دقيقة يعني دقيقة. القم تعال الحسك، تعال. مش القم والله انك تخسي والله. شوف كيف هنا الملك، ما شاء الله عليك والله. الملك هنا الملك. يا احمد شوف الخاص ان شاء الله. لكن في النهاية يا ابو خالد احنا اغنياء، احنا في النهاية احنا اغنياء والله، احنا اغنياء. اهم شيء الغناء. اي والله احنا حبايب، احنا بالله كيف طقمي؟ والله كيف طقمي كيف؟ والله تبي هذا تبعك كوكو. إيه؟ ثواني بالله بس. هذا انا ايه دقيقة ما خلصنا بجعبتي. خلص وتعال. شوف وينك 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 وينك؟ هذا ويش؟ هذا انت حبيب قلبي. شوف تجنن ما شاء الله. هذا مودي. لحظة ابي اشتري حيوان تكفى يا اخي. وين اروح؟ كيف اسميه؟ كيف اسميه؟ روح عنده واضغط رقم 1. يلا اختار. هذا ابو شايع، هذا كيف اكتب الذا؟ وش الافضل؟ انا اقول انه ابيض، لانه انا اقول لك ابيض. شوف الافضل هذا حقي، شوفه هذا ابو خالد. يجنن ومؤدب وما يشاغب. ما بيختار لون، لازم احط فيه شيء. ايوه شوف ايش يسوي، شوف ايش يسوي. لا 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 لولو، ورب الكعبة انه اسم على مسمى، كل المواصفات. مهرج، بس لو شوي اصبغه بلون محروق بيطلع بالضبط، ولا احطه بالشمس. بحطه هنا. احطه هنا وبولع فيه نار. جيبه مودي، مودي كيف انادي؟ كيف انادي منه؟ كيف انادي منه؟ كيف انادي يا عيال؟ كيف انادي يا عيال؟ هو تعال. اذا قطة في الارض يجيك. اذا مودي ماسكه، مودي شايله بيد الكلب خطفه. كيف اخذه؟ شيكو وين؟ لا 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 لا. مشاعر. يلا ورينا. لا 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 ها. أيوة. لا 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 ها. لا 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 ها. خليها هنا. ابغى لها موسيقية، ابغى لها موسيقية. كيف؟ ايوه شوف ابو خالد، شوف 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 ابو خالد، شوف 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 ما شاء الله، شوف ما شاء الله يجنن يجنن ويرقص. يا عمي ابي يهزها كيف؟ لا لا رجعه رجعه، الله يزيلك، رجعه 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 يا الاذن، والله لا اخطفك. كلبك. شايف اللي هناك ذيك؟ وين؟ اصبر اصبر اصبر، تعال. شايف السحاب اللي على شكل سفينة؟ ايوه اصبر. هذه to be continued ان شاء الله. هذا الاسطول ال fleet اللي اقول لك 8 سفن، هذا ممكن اذا ما خاب ظني، يعني ما خانتني الذاكرة، ممكن يطلع لنا 30 40 الف، ممكن 30 8 سفن، 8 سفن. حقا يا جماعة الخير، اذا تبون نسوي المهمة حقت الاسطول البحري لا تنسى ال like، حمسونا تحت، اعطونا ارائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا جماعة مرة أخرى. أنا أعتذر هذه مؤخرة مو مقدمة يا عيال. شيكو منزل مقطع الآن في قناته، الرابط تحت، لعبة القراصنة. هذا إنسان معرق مرة، تابعوه، الرابط تحت. وإذا ما سويت like سوها. يلا السلام عليكم، روحوا شوفوا الرابط تحت.